صباح الخير. اليوم حاحتفل بعيد ميلاد ماما، بس حاحتفل بعيد ميلاد ماما بطريقة كتير مختلفة وكتير مميزة. الهدايا أنواع، فهالسنة حبيت هديتي تكون معنوية أكتر من هي مادية، أو إنه تجارب نتذكرها للأبد. so قررت أعمل أغنية لأمي وفاجئها بشغلات كتير حلوة حتعرفوها بآخر الفيديو. يعني في هدية بس في شغلات تانية. هي مش بداية الفيديو الأصلية، أنا امبارح بلشت الفيديو لما كنت بالاستوديو عم سجل أغنية أمي. You know what؟ خلينا نرجع الذكريات تبع امبارح وارجع لكم. أكيد بتعرفوا هذا المكان، أنا صرت هلا بالاستوديو لسجل أغنية. في عنا هون الأخ بيجاد كتبت لي الأغنية بساعتين. ها؟ والله يا جماعة ساعتين فعلا. دي حقيقة، دي حقيقة، دي حقيقة، دي حاجات عشان نور بس، حاجات بتطلع لنور بس. لنور ولا مامي ستارز؟ نور ولا مامي نور؟ ولا مامي ستارز. ماما هي إلك بس انتي. بساعتين كتبت الأغنية، هلا أنا بالاستوديو عم سجل. كل صعب بإيدك يبقى سهل. بصوا هنا وشوفوا قد ايه سجلنا، كل هاد سجلناه تقريبا. الأغنية خلصت، باقي بس هيك شغلات عم بظبطها بتخلص. أنا كتير مبسوطة، كتير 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 مبسوطة بالنتيجة. ماما مفكرة إنه أنا عندي إعلان ورايحة أصوره أنا وياها كجلسة تصوير بالاستوديو، وهاي هي فكرتها. لهيك رايحين أنا وياها بس، وما في حدا يعني من حتى أخواتي مش موجودين، لأنه هذا الشيء إعلان إلي، لأنه عن جد عن جد حابة أفاجئها من قلب. مثل ما انكم شايفين متحممة ولازم روح، بس قبل ما أروح بدي أضبط بأغراضي والمكياج وكل القصص اللي بدي أخذها معي. أول منتجات ميك اب لازم اخذهم هن هدول، هذا ال Penny Tint من Benefit و 24 hour brow setter وال Precisely My Brow Pencil للحواجب. هدول المنتجات ما بستغنى عنهم، رح احطهم لانه ماما مفكرة انا رايحة اعمل جلسه تصوير ل Benefit. قلت لها انا و Benefit رايحين نصور هيك وحواجبنا، وانت حواجبك كثير حلوة ماما، فهيك بنعمل جلسه تصوير، فلهيك لازم اخذ منتجات Benefit معي. وبتعرفوا انه انا كمان منتجات Benefit بستخدمهم بحياتي اليومية. so yeah هلا لازم نروح. so وصلنا على الاستوديو، نحن هلا برا الاستوديو guys. هون ماما موجودة. ماما متحمسة؟ كثير. هاي أول مرة ماما بتصور معي إعلان، فيعني كثير هيك حاسستها متحمسة. أنت طالعة كثير حلوة. هلا حيحطوك مكياج. خجلانة خجلانة خجلانة. طبعا دوية تحط المواقف يعني هيك مفاجأة، وحنة حنة حنة. إيه أحب الحنان، وتحطني مواقف يعني بسرعة بسرعة. وأول مرة أصور إعلان ويا نور ستار، أول مرة، أول مرة. متحمسة ها؟ أيوة. هلا حيحطوك مكياج ويصوروك هيك أشياء. ما فدوة أنا فدوة. يحطوا لك مكياج ويسووا لك شعرك. قولوا لي هاي البنية شو أسوي بيها؟ شو أسوي بيها؟ أحط لها هنا شوكولاتة وأعطيها. guys نحن متأخرين، المفروض كان نكون هون الساعة 1، هلا الساعة 2، so متأخرين ساعة كاملة. تخيلي. كله بسببك والله. لا أنت بسببك. ما أنت تتأخري. يي شو حلوة ماما، ماما دقيقة. عيب عيب ماما حلوة. عيب عيب. ماما ماما تستحي. والله اشتركوا بالقناة وحطوا like للفيديو، وأنا من أقول لكم اشتركوا يعني اشتركوا لخاطري. يا يعني لا لا لا، لا يعني أنا أحبكم حبيبتي. يلا ننزل، يلا ننزل. oh my God ال baby تبعي، هي ال baby تبعي. صفيت سيارتي، فوتت ماما لجوا، عم بلشت بال makeup. okay so هذا الاستوديو. هون في عنا ماما وسندا عم بيعملوا ميك اب. hi سندا، كيفك؟ الحمد لله. كثير بحب الميك اب تبع سندا. وهون في عنا ماميتا عم بتحط ميك اب. بلشت بال foundation صح؟ بلشت بال foundation. وهون انا ناطره دوري مشان يعملوا لي ميك اب ونبلش تصوير. وهون في عنا المصورين، طبعا المصور شوي زعلان. Once I saw you in the camera, something's going on. Something's going on. Yeah, that's why هو زعلان مني شوي لانه انا متاخرة شوي. That's why I was a bit late. A bit. Just a bit. Just a bit. Okay. You know. and هون معنا المصور الثاني كمان مشتغلة معه من قبل أنا، so اثنيناتهم حيساعدونا ناخذ جلسة تصوير. هون عنا الاستوديو. ولا oh my God، oh my God، مين هي؟ مين مين هي؟ ما بعرفها، ما بعرفني اصلا guys. ليكوا الملامح قد هيك، مكياج كثير جديد و style makeup كثير جديد، يعني ما كثير بعمل انا smoky هيك. هلا حاعمل الحواجب، طبعا حاستخدم Precisely My Brow Pencil من Benefit درجة gray. so yeah guys انتم بتعرفوا انه انا كثير بحب هذا القلم، so انا حاعمل حواجبي اليوم. اتفقت مع سيندا، سيندا قالت لي خلص انت خدي اعمليه وبعدها حنعمل الحمرة، بس هلا حتعملي شعري وانا عم بعمل حواجب صح؟ okay. makeup وشعر جاهز، ال location جاهز. في عنا هذا الكرسي ما بعرف اذا رح نصور فيه، بس حنجرب نصور فيه. عنا هون اليكس، اليكس حيساعدني كثير بتفاصيل لانه هو اللي حيكون عم بيجيب الكيكه لماما وعم بيجيب الشاشة مع الغنية وكل التفاصيل. اليكس. So you're gonna help me, right? Of course I will. You're gonna help me with the song and the cake and everything, right? We'll do it. We'll do it. It will be nice. ولا guys، اول مرة بشوف ماما بهذا ال look المكياج، طبعا مكياج عربي لانه ماما عيونها كثير حلوة. انا طالعه بتجنني، طالعه كثير cute. انت غير خجلانه. يسلم لي. اول مرة احط make up قوي، نور ستار خلت لي make up قوي. so ماما هلا رح نحطك هنيك وانا وياكي نتصور. جاهزة؟ بس وين الاعلان؟ هلا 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 انت قلتي اعلان، وين؟ انا اشوف اعلان. يلا تعالي تعالي. يلا هلا يلا يلا امشي امشي. طالعة كلش حلوة صدق. شو رأيكم؟ طالعة تجننين. أوقف بدي أسألهم، كتبوا لي بالتعليقات شنو رأيكم بال make up، إذا مو حلو حتى بعد أبد ما أخلي make up. لا تخبلين، طالعة قمر قمر قمر. أنا أسألهم متابعين، أسألهم. فيديو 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 فيديو. أحبكم أموت عليكم. غيرنا اللبس، ماما لبست اللبس الثانية اللي هي عباية سوداء اللي هي هيك ال look تبعها. يما يما فدوة فديتها. بس تغير لي عباية كل شوي. انزعجت هلا، لكن انا كيف شغلي؟ الله يعينهم والله، الله يعينهم. guys شوفوا الجمال، يعني شوفوا الحلاوة. guys بس انا اتامل جمالها. منو احلى، نور ستار لو مامي ستار؟ اكيد انتي. لا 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 لا، اكيد انتي. يعني انا لو بعمرك اكون هيك جمالي اكيد ارضى. انا بعمرك ملكة جمال. سمعتي؟ ها هي الوحيدة اللي فهمت الضحكة. هلا رح نعمل لقطة كثير artistic بس كثير صعبة، انه نص وش ماما ونص وشي، بس عم نتعذب كثير. اي والله عذاب. So it's like كل صعب بايدك يبقى سهل، جوا حضنك ما فيش معنا خوف، انتي الجنة يما انتي الأهل، دعوتك بتبقى حل في أصعب الظروف، انتي كل حاجة حلوة، انتي الفرحة، انتي قلبي يروي حب بكل نبضة، انتي الأكسجين في الهوا ومن غير أموت، انتي الحب انتي الحياة انتي الوجود. يما ضميني ضميني يما، لو عيني بديكي يما، لو روحي بفديكي يما، يما يما ضميني ضميني يما، لو عيني بديكي يما، لو روحي بفديكي يما، يما يما. ليش تبكين؟ oh my God نور، ليش تبكين؟ شلون سويتها؟ يمتى؟ شو وقت؟ ليش تبكين؟ اعطوني napkin please. طب ليش تبكين؟ المفروض تفرحين ماما. صدمتيني. عجبتك؟ حبيتيها؟ قلبي. هواي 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 فاجأتيني نور. أحلى من كل ألماس الدنيا وذهب الدنيا وبيوت الدنيا وكل شيء. يلا خربي المكياج عادي. نسمعها. Can we play it one more time? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. والله ما اعرف شو اقول لك يا نور، ما ادري. ماما هاي بمناسبة عيد ميلادك هديتي هالسنة غير. اي والله. اغنية، اعطيني واحدة عملت اغنية لأمها بعيد ميلادها. ماكو. ها؟ اعطيني. انا متفاجئة، انا ما اعرف شلون ارد لك اياها. تدرين شلون ارد لك اياها نور؟ ربي يسعدك الى ان تبلغ السعادة المنتهى. حبيبة قلبي انتي. ربي يرزقك من اوسع ابوابه. لا ماما انتي سعدتيني، تذكرين عيد ميلادي سويتي لي مفاجأة وجبتي كل العالم. فانا عيد ميلاد لازم افاجئ. لا هاي اكبر نور، هاي اكبر نور، الاغنية رهيبة. I love you ماما. الكل يدعي لنور، الكل يحط like لنور، الكل يحط هذا الفيديو، وصلوا هذا الفيديو مليون like لنور. I love you ماما. نور تستاهل. الله يرضى كل ام يحفظها لولدها. يعني هاي الاغنية عندي اغلى من كنوز الدنيا وهدايا الدنيا. يعني انت راضية؟ اي راضية، اكيد انا راضية عنك ماما. اصلا تظلمون الحب والرضا اذا تقولون راضية، لو تحبون نور، لو تحبين نور. راضية دوم؟ دوم، حتى لما اموت انا راضية. خلص خلص. مو على الشيء، بس لان هي بنت صالحه. هي يعني ولا تقل لهما اف ولا تنهرهما وقل لهما. Thank you. لا احط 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 لساني اذا بطلي العاد بطلي بطلي. لا لا please please لا يا ماما بعد تحطي لي make up بعدين شو تسوي؟ خلاص تستاهل والله تستاهل. Nie, to widać nie. Oh my God يا ربي. Guys خليني اعطيك هديتك. ما بدي. ماما هاي هديتك. ما بدي هديتك. هديتك ماما. Please napkin napkin please. No no ما في napkin. No اذا حطيتي لي no no please no no. بس كريمة كريمة. ليش؟ No عقلي عقلي. قلت لك اغنية. ايوه يا دومي no حتى الاغنية ما اريد ليش ما يرضي. انت ايش تصور الثاني؟ انت الثاني ايش تصور يا معود دخيلك؟ خلص بطل please. والله مجنون والله مجنون. اكثر ابنية مجنونة بالعالم. اكثر ابنية مجنونة بالعالم. طب دقيقة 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 خليني امسح ايدي بيك وجيبي. امسح والله. قمر هديتك ترديها ولا لا؟ Yes. اكيد هديتك. طيب يلا افتحيها. بس هي تفتح بهالوجه؟ طب افتحيها عادي عادي. Guys جبت لها هدية. آخر مرة رحنا أنا وماما على المول شافت هالشنطة وقلت لها لا ماما كثير غالية ما بدي أجيب لك إياها، لا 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 لا. إيه قلت لها حلوة هاي جنطاريتها، قالت لا غالية غالية، وبعدين أنا ظلت لكون جبتيها نفسها والله. يلا افتحي أنت، ما راح أفتح أنا. يلا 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 يلا. Wow. هي الأحلى نفسها شفتها. Guys هذا كان الفيديو لليوم، اتمنى عن جد عجبكم وحبيتوه. انا نور ستارز. حبكم خيرات. انت مين؟ انت مين؟ انا مامي ستارز. حبكم خيرات, خيرات الله. بشوفكم وين وامتى بالفيديو الجاي ان شاء الله بعيد ميلاد. Bye bye. كل صعب بإيدك يبقى سهل، جوا حضنك ما فيش معنى خالص.